أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين علي ولي الله وسيء رسول الله وخليفته بلا فاصل صلوات الله. أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين علي حجة الله حي على الصلاة. حي على
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह अली वलीउल्लाह वसी रसूलुल्लाह व खलीफतहु बिला फास अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद।